في إحدى القرى النائية في اليمن حكي الكثير عن مدرسة مهجورة عاشت فيها أرواح لا ترى. سكان القرية يتحدثون عن أصوات غريبة تصدر منها عند الغروب، لكن لم يجرؤ أحد على الاقتراب، إلا أن صالح، شاب في 27 من العمر، كان مفعما بالفضول. قرر مواجهة هذا الغموض. وفي شتاء بارد، عندما كانت السماء ملبدة بالغيوم، اتخذ قراره بالدخول إلى المدرسة في عصر أحد الأيام، غير مدرك لما ينتظره في الداخل. مع اقترابه من المدرسة شعر صالح بشيء غريب، كأن الهواء يثقل كلما اقترب. وضع غصن كبير لأشجار ساقطة بالقرب من جدار المدرسة وتسلق السور. وهو في الأعلى أصابه الرعب لمنظر المدرسة المتهالك والأشجار القديمة المخيفة، وكأنها مسكن للجن والعفاريت. هبط من السور بقوة ونسي ذكر الله، ومع نزوله أصدر أصواتا، وكان خائفا من إيقاظ حيوانات أو كائنات تعيش فيها. بدأ يلتفت يمنة ويسرى، وكأنه ينتظر خروج شيء من بين الأشجار أو المباني المتهالكة، ولكن لم يحدث شيء قط. كان المكان يعمه السكون المخيف. قرر أن يتمشى قليلا في الفناء الخارجي ويتفحص كامل المبنى من الخارج. وهو يمشي بين الأشجار الطويلة المخيفة كان يشعر بالرهبة، وكأنها تنظر إليه من الأعلى. لم ير شيئا غريب سوى أنه سمع خطوات مشي سريعة، وكأنها حوافر ماعز تمشي على البلاط داخل المبنى. بدأت نبضات قلبه تزداد، ودخل الخوف في قلبه. عندما دخل من الباب الصدئ سمع صوت خطوات خفيفة تتردد بين الممرات. حاول طمأنة نفسه، ربما مجرد رياح أو حيوان ضال. بدأ يمشي في الممرات الطويلة التي بدت وكأنها بلا نهاية. الفصول المظلمة كانت مليئة بالغبار، والجدران تحمل آثار أيدي صغيرة، وكأن الأطفال الذين كانوا هنا قد تركوا شيئا وراءهم. فجأة سمع صوت ارتطام حجر بالأرض قريب جدا منه. توقف مكانه والعرق يتصبب من جبينه رغم البرد القارس. من هنا؟ صرخ، لكن لم يجبه أحد سوى صدى صوته. بدأ صالح يشعر بالخوف الحقيقي. قرر الخروج فورا، لكن عندما عاد إلى الباب الرئيسي وجده مغلقا بإحكام. حاول فتحه بكل قوته، لكنه لم يتحرك. كان الوضع غريبا، وكأن الباب لا يريد أن يفتح. بينما كان يبحث عن مخرج آخر، شعر وكأن شيئا ما يراقبه. ظلال سوداء تمر بسرعة من أطراف عينيه، وهمسات خافتة تتردد في أذنيه. حاول تجاهلها وركض نحو الممرات بحثا عن أي وسيلة للهروب. أثناء تجوله اكتشف درجا يؤدي إلى السطح. فكر أن القفز من السطح قد يكون خياره الوحيد. صعد الدرج المظلم والخوف يزداد مع كل خطوة. فجأة توقف عندما سمع ضحكة مروعة قادمة من الأعلى. رفع رأسه ببطء، وهناك على حافة الدرج طفلان صغيران بلا ملامح، أجسادهما سوداء وأيديهما طويلة بشكل غير طبيعي. كانا يحدقان به دون أعين، وابتسامة مشوهة ترتسم على وجهيهما. تجمد صالح في مكانه، قلبه يكاد يتوقف. بدأ بذكر الله بصوت مرتعش: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجأة انطلق الطفلان كالسهم إلى الأعلى، تاركين وراءهما صدى ضحكات مرعبة. واصل صالح صعوده، رغم أن كل جزء من جسده كان يصرخ بالتوقف. عندما وصل إلى السطح شعر بنسمة هواء باردة على وجهه، لكنه لم يجد أثرا للطفلين.
كان المنظر أمامه غريبا، وكأن القرية التي يعرفها قد تغيرت. بينما كان يستعد للقفز شعر بضربة قوية على مؤخرة رأسه. وقع على الأرض ورأى ظلالا تتحرك من حوله قبل أن يغشى عليه. عندما استيقظ صالح كان مستلقيا خارج سور المدرسة. كان الصباح قد حل وأشعة الشمس الدافئة تغطي المكان. لا يعرف كيف خرج أو ما الذي حدث له تلك الليلة. حاول أن يحكي للناس ما حدث، لكن لم يصدقه أحد. بقيت التجربة لغزا يطارده، وأصبحت المدرسة المهجورة أكثر غموضا من أي وقت مضى. هل ما حدث لصالح كان نتيجة لقوى خارقة؟ أم أن المكان يحمل ذكريات مأساوية تشوهها عقول من يقتربون منه؟ مهما كانت الإجابة، تبقى المدرسة المهجورة رمزا للغموض الذي لا يجب الاستخفاف به.